الناس اللي عندهم الحساب في البريد بنك او لا باغيين يفتحوا الحساب في البريد بنك، غادي نعطيهم مجموعة من النصائح. هاد النصائح هادي دوزت عمري باش نعرفهم، دوزت عليهم مده طويلة، تعذبت بزاف، وقعوا لي بزاف ديال المشاكل، ودابا غادي نعطيكم التجربة ديالي باش تستافدوا منها، باش ان شاء الله تستافدوا منها الا عندكم حساب في البريد بنك او لا باغيين تفتحوا حساب جديد، او لا مثلا شي واحد عنده بطاقة منحاتي، او لا باغي يفتح حساب توفير، او لا باغي ياخذ قرض. المهم هادشي كامل غادي ان شاء الله نهضر عليه في هذا الفيديو الجديد. الا بغيتي تفتح الحساب في البريد بنك، من الاحسن تمشي لشي وكالة ما يكونش عليها الزحام، تكون شي بلاصة خارجه شي شوية على المدينة. انا كنصحكم دائما تمشيو لهاد الوكالات اللي كيكونوا شوية خارجين في المدينة، اولا في شي بلاصة بعيدة شي شوية، غادي تلقى الوكالة ما فيهاش الزحام بزاف. اول حاجة كديرونجي الجميع هو الزحام. الوكالات اللي كيكونوا في وسط المدينة ما كنصحكمش بها، خصوصا هذيك الوكالة اللي كاينه في جامع الفنا، اولا الوكالة اللي كاينه في كيليز، كاين عليها الزحام بزاف. واخا هما راه ما مقصرينش من جهدهم ودايرين بزاف ديال الموظفين تمايا، بزاف ديال الموظفين اللي كاينين تما، مع ذلك راه ما يقدروش يغلبوا على الناس ما يقدروش. من الاحسن تخرجوا شي شوية، سيروا النواحي، سيروا النواحي. دابا انا مشيت لامزميز، سير لشي وكالة اخرى مثلا في شي village اخر قريب. ملي غادي تحصل على البطاقة راه غادي تولي البطاقة ديالك خدامه، ما غاديش تحتاج مازال تمشي لهذيك الوكالة. الوكالة غادي تمشي ليها غير عند الضرورة فقط. اما دابا راه ال compte ديالك غادي يكون activé وغادي تخدم التطبيق ديالك من اي بلاصة، من اي بلاصة، ما غاديش تحتاج مازال تمشي لديك الوكالة. داكشي علاش كنصحكم الا بغيتو تفتحوا الحساب سيروا لشي وكالة خارجه شي شوية على المدينة، ما تمشيوش للزحام. والمغربي من العادات ديالو عزيز عليه الزحام، كيمشي للزحام وبعد ذلك كيتشكى منه، كيبدا يقول لك لا البريد بنك عليه الزحام. البريد بنك وفرت بزاف ديال الحوايج غير باش تنقص من الزحام، درت بزاف ديال الحوايج في التطبيق، درت بزاف ديال الحوايج في ال guichet ديالها. مثلا ال guichet ديالها غدير فيه العجب الكحل، غدير العجب الكحل في ال guichet ديالهم، اي حاجة غادي ديرها غير في ال guichet. دابا كاين شي guichet ات تقدر تخرج حتى 20 درهم، ال guichet ات ديال البريد بنك تخرج حتى 20 درهم، ما غاديش تلقاها في الابناك الاخرى. بالنسبة للناس اللي باغيين ياخذوا القرض، راه القرض راه عنده حتى هو القوانين ديالو. بالنسبة للموظفين المتقاعدين العسكريين، هادو راه عندهم قانون ديالهم وداك الشيء عندهم. بالنسبة للصناع التقليديين الحرفيين اللي كيشتغلوا في القطاع الخاص، هادو حتى هما عندهم قانون ديالهم اللي كينظم الطريقة باش غادي ياخذوا القروض ديالهم. كل فئة عندها طريقه ديالها، وكل فئة البريد بنك دارت ليه الحلول، كلشي عنده الحلول. ما تقنطش من رحمه الله. الا ما عطاوكش الكريدي يكون على يقين باللي مرة اخرى غادي يعطيو لك، ملي غادي يشوفوا القضية ديالك كي دايرة غالبا غادي يوافقوا باش يعطيوك الكريدي. اما بالنسبة لرباوي او لا غير رباوي، انا هاد الامور ما كنفهمش فيها.